مرحبا بنات، يلا عيني هسه نسوي العشاء. هذا الروتين المستمر ما يخلص. يلا تشاهدني هسه تنزل تخليلي لايك واشتراك باليوتيوب فضلا وليس امرا، وشكرا جزيلا على يشاهد. يلا نسوي هسه مرقة بانية. اي كالعادة راح اقول لكم ملل وهاي وشغلات مهم. نسوي هسه العشاء. اي ضفت البانية بالبداية، ضفت الثوم، هسه بدي اضيف اللحم، بدي اقلبه هسه وياك شو ما يحتاج لها. عرفتوا انتو طريقتي بالمرقة، عرفتوا شلون اطبخه. سهمكم العافية، وطلعت طيبة كلش طيبة صدقوني. اي بدي اقلبها هسه مرة، هسه بعد على مرة راح اقلبها. اجيب مي اللحم راح اضيفه هسه، قصدي العفو المعجون. اي راح اقلبه، ورا ما اقلب المعجون راح اضيف مي اللحم. تعديتوا على طريقة طبخي، ما يحتاج لشي، سهل وبسيط، ويراد له بس واحد يكون باله مرتاح. اي هاي جبت هسه مي اللحم ذبيته، راح اخليه هسه يتشكشك مي اللحم والمعجون. شوي اريد البانية تتشبع من المي اللحم والمعجون، واضيف عصير الطماطة. اي هسه اجيت لقيته لاجع معوله، شارب المي اللحم كله. هاي جبت عصير الطماطة. صدقوني اليوم اصور بيد وحدة كلش تعبانة. اي والحمد لله والشكر على كل شيء. هسه جيت لقيتها شوي قرضت، أول ما فارت فورة فورتين. هاي دقيت الثوم، أنا هاي طريقتي بالمرقة. أكو بيهم هسه قرايبنا ما يحطون الثوم رأسا ياكلوها، بس احنا لا، احنا نحس إذا ما فيها ريحة هاي البانية مالهن على هد أمه الله يذكرها بالخير ما ناكلها، خاصة إذا تبات يا يابا كلش طيبة. المهم جبت الملح ضفته لقلبه. هسه راح اجي للتمن، راح اخليها هسه تعيش ويا روحها. اجيت شفتها بعد يحتاج لها. انا ليش اقلبها؟ لين خاف لا تلجأ، لين هذا كهربائي الليزر يخليها تلجأ. خلوا لي لايك واشتراك باليوتيوب، الله يوفقكم. يلا جينا للتمن. تمن سهل وبسيط ما يحتاج لشي همه، تمن عنبر. اي هسه راح اطبخنه، هسه عفتها راح اخليها نصيتها وجيت. جينا للتمن. هسه شوفوا اكو بنوتة تقول لها خالة احب انا طريقة التمن مالتك. المهم هسه بالزلتة فرقعت له البصل والزيت، دا نصب العشاء. هسه سامكم العافية، الحج يريد يطلع للزيارة مستعجل. اي هسه يتعشى هسه ان شاء الله يتوكل على الله. شوف المرقة شلون صارت، تبكي لها على واحد أكال. والله احنا ما لنا خلق. يلا الحمد لله والشكر على كل شيء. الله يسلمكم العافية. اليوم السفرة بسيطة وسهلة، خير من الله نعمة. يلا خلوا لي لايك واشتراك، الله يوفقكم إن شاء الله. كالعادة آخر شيء أوداوريكم السفرة. يلا عيني، مع السلامة.